سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، منعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، منعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. بأدواته بيفحصها شوي بيعرف مشكلتها شو هي، أدواته بيفحصها شوي بيعرف مشكلتها شو هي، كهرباء أو ميكانيكية وبيصلحها بمهارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، نعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. بيعرف كل شي. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، نعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. لازم حتى ما نتعطل لو شفنا شي غلط بنسأل، لازم حتى ما نتعطل لو شفنا شي غلط بنسأل، أو كل فترة نروح ونعمل فحص لكل السيارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، نعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، نعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، منعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. سيارتنا ما عم تمشي ولا عم تضوي أنوارها، منعرف عمو بيعرف كل شي لتصليح السيارة. بأدواته بيفحصها شوي بيعرف مشكلتها شو هي.